الراجل هرس واحد الخشبه من قاع الفلوكه بلا ما يفكر 2 مرات رماها في البحر. ديك الخشبه ما طلعاتش فوق الماء ولكن غرقات لقاع البحر. في هاد اللحظه الراجل عرف بلي كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك. نزل بالزربه وبدا كيقلب في القاع، عاود جبد كمشه ديال النجاره د الخشب بدا كيعصرها بين يديه. الماء د البحر بدا كيسيل من ديك النجاره د الخشب. الراجل تخلع مشى على صحابو بالزربه، لاحوا الكاج ديال القرش وسط البحر ونزلوا احسن عوام فيهم باش يقلب الفلوكه من التحت. غير غطس لقى بلي قاع الفلوكه تكال كامل بالماء وبزاف من الحوت الصغير كياكل الخشب. خرج من الماء وعاود ليهم شنو شاف. شداتهم الرعده كاملين، الا ما تحركوش في الوقت غيوليو بحال ديك النجاره. لكن الكابيتان بقى مصمم باش يكملوا. القرار ديالو غيسبب مشاكل كبيره للكيب ديالو. في نفس النهار تفاجئوا ملي شافوا قرش كبير كيدور بجنب الفلوكه. القرش كان عملاق، واخا هكاك ما كانش من النوع اللي كيهجم على البشر. بداو كيتفرجوا فيه وعاجبهم الحال من غير هاد خونا اللي كان مخلوع. لايك وسبسكرايب.